انت من الناس اللي كيشريو بسطام حمر، بسطام خضر ولا زرق ولا ما عرفتش؟ حمر، بسطام حمر. حمر. اذا عندك بسطام حمر. اي، بسطام حمر وقاري عليه القران. اذا حقيقية هذه المعلومه. نقدر نطلب منك طلب؟ انا كنبين لي صاكك تما، نقدروا نشوفوا البسطام؟ نشوفوا البسطام. شتي من الداخل. دابا هذا كنحلو تنقرا عليه القران، يلا كناخذو جديد تنقرا عليه القران. نقرا عليه القران وصافي، كيبقى فيه، كيبقى عامر. كيبقى عامر. لا، واش عن تجربه؟ انا راه بسطامي شي مرات كيخوى، فبغيت يعني حقيقية جربتيها؟ جربتها. دابا انا تقريبا واحد شي عام ونص دابا، ما ديما ملي كنبدل بسطامي كناخذو احمر، سبحان الله. وعاد انا عندي واحد الحاجه، انني ديما كتكون عندي واحد المبلغ من المال في بسطامي هذاك، ديما ما كنقيسوش كاع. مخليه دائما. هذاك تيبقى هذاك ثابت، هذاك مثلا تنحيدوش كاع، تيبقى ديما. اذا انت جربتيها عن تجربه شخصية، عن تجربة. ان فاش بديتي يعني تامني بهذه الفكرة، الحمد لله الرزق كان. الحمد لله، اللهم لك الحمد.